ما الفعول للدر النخباوية كان جالث ناطري وهبته ما الفعول للدر النخباوية كان جالث ناطري وهبته بوضه عن قرش الفخر سالف بكل أريحية وابتجح في شمال المجد ولا جنوبه عزوة مثلها مثل البحور الطمية من جهلها جهل معنى العرب والعروبة يكفي المصطفى العدنان وابناء أمية من يحاول يهمش مجدهم ما دربه من يحاول يهمش مجدهم ما دربه حياكم الله يا مرحبا انا ابن عمك ونعم انا عندك قريش ونعم حياكم وبركاته السلام ورحمه الله وبركاته جينا مشاركين ومباركين بدعوه كريمه من اخونا احمد بن صالح الله يبارك له ونقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم بخير الله يحييك ثالثا معنا هدية رمز محبة وعطاء وتقدير ووفاء لأخونا أحمد بن صالح مقدم من فهد بن عبد الله بن زيد هذا فهد ونعم هذا أبو فهد ونعم مقدم عليكم زود حشمة ومقدار ومحبة وتقدير الله يحييكم وافي ولا في القصور والرجال ما منكم قصور إن شاء الله ما منكم قصور الله يحييكم الله يحييكم الله يحييكم الله يحييكم الله يحييكم الله يحييكم السلام عليكم ورحمة الله يا عمي آل درويش من قريش من الطايف ونعم حياكم الله جيناكم مشاركين ومباركين ونقول لفارسنا هذه الليلة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكما في خير أخي أحمد بن صالح معي رمز عطاء والمعطي الله مهرة عربية أصيلة خط مصري زينة الضبة بن سعيد الشقب ولد العديد الشقب ما شاء الله تبارك الله أمها عبية الضبة ما شاء الله بنت نسات سفير بين كانها قليلة يكملها الوفاء والمحبة اللي بيننا من كانها كثيرة من تستاهلها والله يا الكطيب الكطيب ونستاذنكم في الرجل حياكم الله يا مرحبا عد يا قريش عد سلام يا حسن دعونا يا حسن بالي من دمانا يا حسن سيسانو
وثيقه على النقا واحسن طريقه يا حسن فيها النور ابونا احنا لهنا بوفانا اصيلة تشعب خطانا اوصافها عز اوصافها عز وعتيقه تنهاك يا احمد حقيقه والخيل عزا في حمانا تنشل مناشي واجب وتقدر وجداله والبنا الاشقر من دلاله دوله على الضيخان ماشي والبنا الاشقر من دلاله دوله على الضيخان ماشي على الكرم والزندواشي بل الوفاة في كياله بسلمهم فخر رجاله هم كذا ولا بلاشي سلام يا قوم الكرم ورجاله سبوا النخيل المحتمين التالي أهل الوفاء وأهل المقام العالي العز واهلي يحتمون القالة يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا احنا سوا قرشان قوم الطالة تاريخنا يعلو على المتعالي وامجادنا تروى على الأجيال ونعد والتاريخ حن أبطاله يا لا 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 يا لا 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 مرحبا عند المخيل يرعد وفيها البرق لايه بحفلة من قربنا صالح وعزوته صف النخيل سلام يا قوم الزعامة والصف ما فيه اختلالي عزوة فخر فول متالي والنعمة يا قوم الشهامة قريش تعلو كل هامة هذا الصحيح اللي قالي ربعي لهم رؤوس المعالي وفخر بهم مرفوع هامة يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا مده جزيلة ابن الزميل يا زميلة مع دولة الأشاذلية فيها بها رجل زميلة سل المراهب الصقيلة حتى وصل الأفضلية واصبح من أصحاب الفضيلة يا مرحبا يا لا ما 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 يا لا ما
الوقنا خوي نايف شربتك مله وفي حبله وصلنا مكسب نشارك فرح جديد للعيد احمد قوي نفتخر بقوته والعلم عنا محزم وملابد قريش على الخيول اللي جعلنا قبيلة يشهد لها التاريخ والسمى المعنى والنعم بكل القبائل كلنا بفعل مشيد مرحبا روح بالوفا عد المطر والرعد دنا في محفل قريش الفخر قوم لها التاريخ غنى أهل سيوف الحدب وأهل الخير تقدم ما تهنى منها الصحابة والنبي الهاشمي وابن الوليد أحمد خوي وغربكم ومهنا جاه اللي تمنى يا كاسبين الطيب يا عز الخوي سعد المعنى والله يديم ملوكنا والله يعزك يا وطننا والشعب واحد والبلد واحد بلا شرطا وقيد مرحبا يا هلا حياكم الله الله يجعلكم على الله الله يبارك فيك ان شاء الله الله يبارك فيك يا الله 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 يا